واخو النتيجة غير مرضية اخويا. علاش؟ حيت الرجاء ماشي هذا هو المبتغى فيها، وماشي هذا هو ال niveau ديالها، وماشي هذا هو المستوى باش كنعرفوها. وهذا الشيء السبب فيه راه تقريبا راه بزاف ديال الاشخاص، ماشي شخص واحد ولا. نظرك انت الاستقالة ديال الرئيس؟ وراه تعطل، normalement راه خاصو يستقل شحال هادي. راه هادشي اللي وصلت ليه الرجاء راه بسبابو تقريبا. هو تقريبا كون بقى بودريقه كانت غتوصل هادشي، راه حاجة باين. وهاد الساعة باقي ما كاينينش شي رؤساء اللي ما عرفتش، يمكن حسبان يقدر، حسبان اللي رجع راه يقدر هو اللي غيرد شوية مشعل. لا، هاد الهضرة هادي ما كايناش هادي، والجماهير وفيه ودايره بخدمتها وكمالوا على الله. وهاد الهضرة راه ما كايناش ديال الجماهير هي السبب. الجماهير راه مساندة الفريق فيما مشاو فيما كان 90 دقيقة. اش بغا؟ النتائج اللي كانت مثلا مع اسين في هذه بلادنا. وهادشي كاع ما كيشرفناش. اش غندير؟ اش غنقول لك اخويا، هما راه ماشي سبب، راه اسباب هما. اول حاجة منهم أو اول حاجة هما المسؤولين، ثاني حاجة هما المنخرطين اللي كيشوفوا ساكتين، ثالث حاجة السماسريه اللي كاينين في المكتب وعاجبهم الحال. علاش؟ حيت ما عجبهمش قضية ديال الشركة. بقاش الرجاء باش تقاد وباش تولي فرقه كيف كانت، راه ما يمكنش دات العام اللي فات الزواجيه، هذا العام شوف المرتبة اللي فيها. علاش؟ حيت كاينين السماسريه باش تجيب لي انا السوسي. السوسي شنو هو؟ انا حاجة اسمح لي اخويا، انا في راس الدرب ونعيط على الدراري وما نعيطش على السوسي يلعب معايا في فرقه. انا هذا كيقتل الفرقة. واش كتعطيك ورا راس بوطو كيتقال لهم اصحابي راه اسمح لي راه لا اله الا الله. والمنخرطين كيشوفوا داك الشيء وعاجبهم الحال. علاش؟ ما عرفتش، وكلشي ساكت. استقالة هالا اخويا راه ماشي قدم استقالة هكذاك، استقالة ما استقل حتى قتل الفرقة، راه حتى قتل الفرقة عاد استقل هو، ماشي جا قدم الاستقالة ديالو. الاستقالة ديالو هي بانه ان الاستقالة ديالو شنو هي؟ بانه قتل الفرقة، كانت ذات ازدواجية قتلها كاملة ماتت. راه كتشوف اللعابه اللي كانوا العام اللي فات راه هما اللي كاينين هذا العام، ولكن كتشوف اللعب ديالهم ماشي هو نفس اللعب. علاش؟ حيت خويا كيف نعاود الكلمة نقول لك ديال السماسريه قتلهم هالا خويا، الله ياخذ فيه الحق. ماشي انا ما كنهضرش على رئيس شركة تقاد الفرقة، شركة تقاد الفرقة. اما تقول لي رئيس ما كاينش رئيس، غادي يجي عاوتاني غادي يشفر، عاوتاني غيجي رئيس اخر عاوتاني غادي يشفر، غادي شي. اهم حاجة الشركة هي اللي غادي تقاد كلشي، ما كاينش شركة اللي غادي يجي غادي يشفر اخويا. انتدابات، سوء انتدابات. عبد الصادق شي بعد منا دعينا الله ياخذ فيه الحق. هاله محاسبه، واخر كلمة حنا ديما مع الراجل واخا يبقى العساس. الرئيس يطلع من المنخرطين راه ما يمكنش توقع منهم شي حاجة. هاد المنخرطين هما السبب اللي وصل الراجل لهاد الازمة هذه. جاي من الحسيمه 700 كيلومتر باش نتفرجوا في هاد الراجل، عمرها كانت بحال هكا. اذا طبعا الحل الوحيد اللي بقى لنا هو هذا الجمهور هذا اللي تيفضل على ود الفرقة هذه اللي تيبغي الفرقة. اما من هاد المنخرطين راه سنين تيطلعوا لينا هادشي، راه لا حسبان وسير واللي سبقوا كلهم طلعوا من المنخرطين. اذا راه هما فاشلين وتيطلعوا لنا ناس فاشلين وكيجيبوا لنا مدربين فاشلين ولاعبين فاشلين. نهار غادي تنقى هذه المؤسسة ديال المنخرطين غيولي عندنا تفكير زوين. هذيك الساعة ممكن نهضروا على الاهلي والترجي ونهضروا على المنافسة. حاليا اسفي راه جاو لهنا وغناو علينا ال deuxième série ومن حقهم يغنيو علينا، لاننا ما كنمثلوش شي فرقه اللي كتلعب الكره ديال الدرجة الاولى. اندية في الهوات ما تقبلش بزاف اللعابه هنا في الرجاء. كنغيروا هذا الفريق هذا، راه حشومه هذا المدرب هذا يخرج لنا فاخ ولاعب مزيان ودخل لنا حنا. شوف هذاك فيديريكو شوف فيديريكو تصنف لي اخويا، هذاك فيديريكو خاصو يمشي بلاصتو ما كايناش في الرجاء والمكتب. اسمع خويا بلاتي واحد بالنسبة للمكتب اخويا ديروا لنا انتدابات. والراجا راه اسوء عام في الراجا، راه حشومه صح. راه 20 عام، حنا 20 عام متابعين هذا الراجل، كنخليو خدمتنا وكل شيء راه حشومه صح. والاستقالات هذاك اللي خرج على الراجل، هذاك اللي خرج. يجيبوا لنا السي بالقشور، يجيبوا لنا شي واحد اللي عارف اش كاين، راه حشومه. ومرحبا باي واحد جا الراجا، مرحبا به. شوف خويا، نقول لك واحد الكلمة، تصنت لي اخويا. شوف خويا تصنت لي، ما كرهناش اخويا السي بوطريقه يرجع الراجا. سي بوطريقه الله يعمر ليه الدار، ومني جا الله يعمر ليه. واش هاد الرؤساء كاملين اللي جا الراجا يقد بها، وحنا ولاد الراجا والقديمه راجا.